Donc aujourd'hui, on va corriger l'exemple 3, qui est une application de ce qu'on appelle les variables aléatoires. Et aussi, on va revenir à la partie concernant les probabilités conditionnelles, etc. Ben, certainement, en probabilité, il faut bien lire les énoncés. Donc, c'est une chose nécessaire. Ben, نقراو l'énoncé مع بعضنا. شكون va lire l'énoncé? Qui va nous lire l'énoncé? Allez-y. نقرا ماشي Oui, سرور اقرا. سرور شكون هزيدي؟ شكون سرور؟ سرور هزتيديك تو؟ Oui, سرور. هيا حليتك الميكرو. تفضلي. Dans cet exercice, les résultats approchés seront donnés à 0,001 près. هذه Lors الساعة d'une... دقيقة سرورة. هذه الساعة c'est quelque chose de très important. Alors, si vous ne respectez pas les choses suivantes, les réponses نتاعكم، نجم تعطي une réponse صحيحة, mais tu n'as pas respecté ce qu'il veut demander, ce qu'il demande comme valeur approchée, à 10 à la puissance moins 4 près, المقصود لنا. Donc, il peut ne pas, on continue ne pas accepter, mais ينقصن. Donc, هذه الحاجة الأولى. كمل سروري. Lors d'une épizootie, une épizootie est une épidémie qui touche des animaux de la même espèce ou d'espèces différentes dans une région donnée. On s'est aperçu que si la maladie était diagnostiquée suffisamment tôt chez un animal, avant que les symptômes apparaissent, on pouvait le guérir. Sinon, la maladie est mortelle. Un test est mis au point et essayé sur un échantillon bien connu d'animaux. Oui. Dont 1% sont porteurs de la maladie, on obtient les résultats suivants. Si un animal est malade, le test est positif dans 85% des cas. Si un animal est sain, le test est négatif dans 95% des cas. On choisit de prendre ces fréquences observées comme probabilité pour la population entière et d'utiliser le test pour un dépistage préventif de la maladie. On note, grand M l'événement, l'animal est atteint par la maladie, P l'événement, le test est positif et N l'événement, le test est négatif. Donc, première question. Première question, construire un arbre pondéré modélisons la situation. Voilà, donc première question هذه اللي كنردوا بين بالباهي نجم تقول احنا اشترى l'exercice نجم نضمنوه من هنا. معناتها on peut bien traduire les énoncés نتاعنا. باش نحط هنا exemple 3. Donc هذا troisième exemple قلنا اللي باش نهزهم comme énoncé surtout c'est la chose suivante. Donc يقول لك on va les lire ensemble مرة أخرى. يقول لك si un animal est malade, le test est positif dans 85% des cas. Si un animal est sain, معناتها ماهوش malade, le test est négatif dans 95% des cas. معناتها comme tout test ديما ثم une marge d'erreur وهذاك اش يقصده. معناتها وقت اللي الانيمال يكون مريض التيست باش يطلع بوزيتيف avec certaines erreurs. وقت اللي الانيمال est sain, normalement le test يلزم يكون négatif à 100%. وهكا لا حتى في الحالة هذيك باقي فما une marge d'erreur. Donc هذه la chose qu'on doit retenir, ce qu'on appelle les fréquences. Donc تعرفوا une fréquence ديما en pourcentage تتعطى. Donc يقول لك on choisit de prendre les fréquences هذوما comme des probabilités. وعطانا les événements suivants نتاعنا. Les événements, il vaut mieux utiliser ديما les énoncés. ما نجيبش انا نسمي من عندي l'événement ما نعرفش A ou B. مادام عطانا M ou P etc. donc il faut les utiliser.
شو يقول لك تو هنا؟ يقول لك اعطينا ان arbre pondéré معناتها كامل باللي probabilité نتاعو modélisant qui explique cette situation. Donc شكون يحب يجاوب يتفضل؟ في اللاغ نتاعنا باش نعملو؟ ها؟ شكون يكمل؟ Tu veux terminer سرور ولا فما واحد آخر ما نعرفش شكون؟ أي ما نعرفش صحيح ولا غلط. ميساج باهي. ملول 1% M و اعطيني نحط اللاغ 99% بعدش اون لو M. رومبلي سرور. اش عندي لي زيسيو الاولى شنو؟ معناتها مو باش نعمل هكا ولا؟ مو هكا باش نعمل. أي On va faire les choses suivantes quand même. Hein. هذايا هيك ولا؟ ومن بعد ومن بعد لأنه من كل واحدة زوز آخرين. فوالا. En principe c'est فوالا. باهي. دونك اش باش نحطو سرور en principe لنا مثلا هنا اش باش نحط؟ 1% M. لا بعد لي فالور تاع نحطوهم هنا لي بروبابيليتي لنا شنو هما لي باهي. ايفينمون شنو هما لي زيسيو دونك لنا يا اما ام ولا واللوطة M بار. ولا ام بار فوالا. M بار. دونك الانيمال يا اما باش يكون مالات والا سان معناتها والا ماهوش مالات. مش باش نقعد نحط هنا فما شكون يجي يحط ام ومن عنده هو يحط اس. لا هي توا صحيح كلامه اما يفو ميو utiliser les énoncés Les de données. l'exercice. فوالا عطاك ام استعمل له ام. باهي ensuite لنا اش باش نعمل؟ P و N. فوالا دونك باش نحطو بي معناتها لو تيست اي و بوزيتيف. N. كان نرجعو Positif. ليكزيرسيس نتاعنا. الانيمال يا اما باش يكون مالات ولا لا. الانيمال يتيستي لو تيست في الحالات الكل هي باش يكون بوزيتيف Positif ولا ولا négatif. نيجاتيف بي ولا بي بار. كيف معناتها Oui. الانيمال مالاد فما اون مارج ديرور في التيست. كيف الانيمال ماهوش مالاد كيف التيست زادا ينجم يعطينا دي زيرور. باهي توا ريت يا سرور توا نمشي نكمل لي فالور نتاعي. ما نحبش الاثنين في نفس الوقت. توا اعطيني اش باش نحطو هنا لن حطوا 1% ولا بس نرجعوا 0,0. لي زينونسي نتاعنا باش عرفت 0,001. وينه ترى نحب نلوج عليه. ويني هاي d'animaux dont ان 1% تيست sont هاي porteurs. ان تيست شفتها ولا؟ ان تيست ايمي شفتوها علاش هذيك ولا؟ Oui. عاود هاي لا فوالا. ان تيست est mis au point est essayé sur un échantillon bien connu d'animaux dont je crois, 1% 1% sont sont porteurs de la maladie. de la maladie. D'accord? Donc là, on a out. Oui. 1% معناتها la probabilité pour que l'animal soit malade قداش؟ c'est Il y a 1%. معناتها قداش 1%؟ معناتها 0,01. باهي ولا؟ ردوا بالك معي 1% معناتها 1 على 100. باهي تو نكمل من بعد هذوما. نحب نحط الساعة tout ce qui est énoncé. tout ce qui est énoncé. اي tout ce qui est énoncé. وقال لنا 85. باش نكتب au fur et à mesure سرورة. دونك لنا P de M c'est 0,01. باهي توا نجيو للي قدامكم هوني. اش قالك؟ malade ou positif. si un animal est malade معناتها هنا في الثنية هذه هكا ولا؟ si un animal malade. est-ce que يحكي هذه ولا هذه هو توا؟ si un animal sachant qu'il est malade le test est positif donc finalement نحكيو على هذه هكا. نشوفوا قانية بالكل. فوالا. قداش غادي؟ سي 85%. اش معناتها؟ 0,85. وهذيك شنيا ترى؟ خلينا نكتبها هنا. هي سي كوا؟ سي بي دو كوا؟ P de M, P de P sachant M. صحيح. سي بي دو سي لا probabilité. هنا c'est la probabilité pour que le test soit positif sachant que l'animal est malade. Sachant qu'il est malade. باهي ensuite شو عندي آخر؟ نمشيو للنيجاتيف الوطنية بالكل. sachant M bar.
Le test est négatif. Donc, l'un ولا l'un. négatif. l'automne بالكل. الثانية بالكل. قديش donc 0,95. 0,95. اللي هي c'est quoi? اللي هي c'est P de شنو؟ P de n sachant m bar. Sachant n bar, c'est 0,95. تو هذايا سيدي ce nous donne l'exercice. نجمش نكمل واحد انا تراه. نجمش نكمل واحد نجمو. تراه. هذايا قداش؟ Oui. P de n bar 0,91. 99 عاد. 80. P de m bar هي 1 moins P de m. Donc, باش تعطينا 1 moins 0,01. Donc, on aura 0,99. باهي. هذه ça me donne quoi? P والأخرى de 0,4. هذه c'est 0,15 اللي هي P de n sachant m وهذه باش تكون 0,05. 0,5. رد بالك يا سرور. ردوا بالنا عايشكم معاك. 0,05. وفات la première question. وفات la première question. Voilà. كان Oui. ثم حاجة مش واضحة ليزي تفضل. Ça va? Sinon, Monsieur, oui, نسمع فيك. monsieur, أنا ما عرفتش كيفاش كلي 10 à la puissance moins 4 près كيفاش نرجعوها معناها هكاك. ما فهمتكش بنيتي شنو واش تقصد. معناها كيفاش الفالور نتاعنا نرجعوها ب 10 à la puissance moins 4 près. بالكالكولاتريس تقصد؟ ما عرفش بأي باش حاجة. تحسبها انا مالوغوزمون حتى قبيلي حبيت نحط الكالكولاتريس كيما ذاك شو اسمه الشارب الكازيو ما حبيتش تمشي لي تو نشوف وقت تحسب الكالكولاتريس ولا باش تحسب الكالكولاتريس سرور من بعد باش تاخذ 4 عدد بعد الفصل خاطر ما قالش اغوندي راهو داكورد وقال لك فالور ابروشي لاغوندي هذاك نمشي لك العدد اللي بعده ونزيد واحد ولا نخليه كيما هو فهمت؟ فهمت. valeur Oui. approchée معناتها uniquement خذ 10 à la puissance moins 4 après خذ les 4 chiffres après la virgule مش يحكي على arrondi تو في مناسبة أخرى نحكيو فيه l'arrondi باهي Oui. دونك هذه la première Oui. question كان عندكم une question sinon نحيوها كل لي ما هذوك ما باش نفهم اللي فماش مشكل خاطر نعرفش فوالا باش نفهم كو سافا باهي شكون قال لي هنا باهي نمشي الكيستيون اللي بعدها شنو الميساج شي يقول لي توا بوتي دو ان انيمال شوازي او hasard oui un animal choisi au hasard il y a AU مش EU hein. des fautes de frappe ici هذه question ثانية un animal choisi au hasard hein. Quelle est la probabilité qu'il soit malade et que son test soit positif واحد آخر un animal choisi au hasard quelle est la probabilité pour que le test pour qu'il soit malade et le test soit positif oui Marim نعمل تفضلي P de P sachant M. زيد ثبت زيد ثبت pour qu'il soit P de M malade sachant. pour qu'il soit malade وشنو آخر شقلنا وشقلنا Le test est positif. Et et que le son test test. et le test et le test ما قالكش sachant هنا c'est-à-dire quoi شكون يصلح هاي معناها اي باهي اش معناه malade ou test نتاعو positif. اي c'est-à-dire ماهيش sachant P de M fois P de P. سرور ما نتكلموش مع بعضنا ايش متيا يا مريم اللي في اللعب هذيك أول واحدة. استنى انت قلت لي بي يا مريم قلت لي بي ما نعرفش شنو هو ساشون مو هكا لا قلت لك سي فو وقلت لك انا اغزر فما هنا اي quelle est la probabilité pour qu'il soit malade et son test positif d'accord ولا مش مشكلتي في لا ولا في الريزولتا نفهم الكيستيون
في اللاغبر عندي plusieurs réponses باش ما نمشيش مم. للريبونس الغلط لازم نفهم كيستيون وتوا نحبك تفيق لي راهو شكون باش ياسين تراه ياسين قدوس وي ياسين سير دو اليوم أنا الاي هي union اي انتير voilà donc la question هنا il demande la probabilité de quoi pour que l'animal soit malade et le test est positif voilà هو السؤال la question c'est déterminer la probabilité pour qu'il soit malade et son test est positif donc là il vous pose la question P de M inter P et l'IA c'est quoi l'IA c'est quoi c'est P de هنا on rappelle un petit peu les propriétés ou les définitions de la probabilité P de سكر الميكرو يا ياسين سكر الميكرو ياسر حس نحكيو على P de A d'une manière générale probabilité conditionnelle P de A sachant B c'est quoi il y a P de A inter B sur P de B وقت اللي هنا بطبيعة وقت اللي P de B est différent de 0 ولنا نجم نقولوا P de A inter B هو c'est P de A sachant B fois P de B c'est P de A inter B هو c'est P de A sachant B لا صح مش تكفيني P de A inter B c'est P de A sachant B fois P de B وإلا P de B sachant A fois P de A donc هذه باش تعطينا c'est P de quoi ترتبوني مليح باش نكتب هكا c'est P de M sachant P fois P de P وإلا P de P sachant M fois P de M ديما هاك الكونديسيون هي اللي باش تضرب فيها sachant M fois P de M sachant P fois P de P أنا هي اللي باش تستعملها أنت هنا خاطر احنا اش عندنا P de P sachant M ما عنديش P de M sachant P دونك هذاك علاش هذه ما تصلحليش ثانية فوالا دونك نعاود هاي سيدي دونك P de M inter P هي لا كيستيون تاعنا اللي هي سي P de P sachant M fois P de M و P de P sachant M تحبوا نرجعوا للاخر ولا هي قدامنا لنا ça fait 0,85 fois P de M اللي هي 0,01 et ça nous donne 0,0085 c'est-à-dire c'est P de M inter P c'est la probabilité pour que l'animal choisi soit malade et son test est positif c'est clair toi معلش غفران tu veux dire quelque chose عندك question يا غفران عالم الحق تبعي بليزيور عليه بعد ديما نحيو كل اليد هذيك باش ما نقعدش نمشي في بالي شكون يحب يتكلم باهي سيدي نمشي الكيستيون اللي بعدها وين احنا تو petit b vérifier que la probabilité que son test وين هذه petit b que son test soit positif est 0 est égal à 0,058 c'est dit alors question B vérifier que la probabilité pour que le test soit positif est égal à 0,058 c'est عشنية الكيستيون هنا oui يا ملك اعطيني الكيستيون ملك الساعة معناتها il veut que qu'on cherche quoi تفضل ملك ملك محلول ميكرو تكلم P de P. voilà donc هنا la P de question P. exactement la question هنا il veut qu'on cherche P de P شنو هي la probabilité de P ها السؤال اي باش نكتب كمل ملك
نعمل la probabilité totale P de P Voilà, c'est le inter principe de N probabilité plus totale. P de P inter Donc, là, il faut bien rédiger, je me نكتب كان تحبوا نرجعوا للl'arbre de probabilité en disant quoi? En disant que P راهو باش يجينا من les deux issues هذوما كي تقول انت un animal ayant un test positif فما حاجتي يا اما هو malade et son test est positif والا ماهوش malade et un test positif. Je peux زاد كيف je peux faire القسم عملتها souvent هذه دونك نعمل هكا عندنا حاجتي عندنا فما les malades و les non malades في الحالتين هذوما اش عندي تيست بوزيتيف P وتيست نيجاتيف اللي هو ان attendez وتيست نيجاتيف اللي هو ان احنا نحبوا شنو نحبوا بي دو كوا on veut chercher P P de de P P هو P هو هذا الكل P البارتي هذه P البارتي P متكونة من ايش متكونة من دو بارتي هذه هي P inter M هي P pardon P inter M وهذه هي P inter M bar donc يا اما تحب تفهمها باللار تحب تفهمها بالبتيت فيغور هذه donc on va écrire quoi finalement هنا باش نقولوا on a P égale c'est P inter M union P inter M bar تسمع فيه ملكة أي نقولوا لي P و M sont indépendants يلزم نقول incompatible مش indépendant de plus incompatibles de plus P inter M et P inter M bar sont incompatibles. Je m'attends deux événements incompatibles. معناتها l'intersection نتاعهم c'est l'ensemble vide. هذاش معناتها incompatible. وفما فرق بين incompatible و indépendant راهو. هاني لنا باش أي je profite باش نعمل لي رابيل نتاعنا. دونك هذاك premier rappel. هاو لنا كيف لنا A et B incompatibles. A et B incompatibles. ترفع ليش البلاصة هذه ايش معناتها؟ معناتها حب يقول وقت اللي A inter B égale l'ensemble vide و A et B indépendant وقت اللي P de A inter B égale à P de A fois P de B. Donc vous voyez que c'est deux choses différentes. Hein? نرجع donc. On a de plus, ils sont incompatibles. Donc je peux ici. Donc la probabilité de la réunion, toi c'est la somme des probabilités. Maintenant P de P, je suis égal à P de P inter M plus P de P inter M bar. C'est-à-dire P de P. تحب هذه تحطها directement خاطر انت حسبتها ولا تحب نعاود نكتبها c'est P de P sachant M fois P de M والأخرى باش تولي plus P de P sachant M bar fois P de M bar هذه اش قلت انت توا قبيلي ملك هذه هي c'est la formule des probabilités totale معناتها نجم انا نخدم في البروبابيليتي من غير ما نسمي حد شيء مي كمان يلزمني نعرف اش معناتها probabilité توتال وهذا حتى لها كي تيغال هذا ما قلنا حسبناه ديجا لقيناه قبيليا سي 0,0085 plus P de P sachant M bar P de P sachant M bar c'est celui-là c'est 0,05 c'est 0,05 fois P de M bar est 0,99
هذايا normalement tout calcul fait باش تعطينا la valeur اللي يحكي عليه هو 0,058. هذايا c'est la probabilité de P. بالطبيعة أنا حطيتها ما يفول مش هكا باش نلقاو لازم تحسب الكالكولاتريس باش كان ثم غلطة تفيق به مش خاطر هاكا عطاني لا فالور نحطها ديريكتومون. فوالا دونك هذه الكيستيون تاعنا كما نهسيت باهي. نمشيو للكيستيون suivante. Vous avez des questions تفضلوا. باهي petit 3 شي يقول لك توا un animal choisi, un animal est choisi parmi ceux dont le test est positif. Dont le test est positif. Quelle est la probabilité pour qu'il soit malade? On m'a demandé quelques petites fautes de frappe. Donc, on est. Ouais, je connais le nom. Oui, le prix. قريتوا الكيستيون ولا؟ نعاود. Un animal est choisi parmi ceux dont le test est positif. Quelle est la probabilité pour qu'il soit malade? Donc, je طالبنا هنا. Oui, Walid. P de P sachant M bar égale à 1 moins P de P sachant M. جاوبني على الكيستيون بتاعي. قلت انا هو الكيستيون بتاعو سي كوا؟ سي بي دو شنو هو ليفينمون اللي يسال عليه؟ بي دو شنو؟ P sachant M bar. Hein? P sachant M bar. Un animal est choisi parmi ceux dont le test est positif. معناتها sachant que l'animal ait un test positif. Donc c'est-à-dire sachant quoi? Sachant P. علما كون l'animal est choisi. Voilà. Quelle est la probabilité pour qu'il soit Quelle est la probabilité pour qu'il soit malade? حاب يقول P de M sachant P. Voilà. اللي هي ماكش باش تلقاها في اللاغبر نتاعك. في اللاغبر M فما P. في اللاغبر عندي P sachant M. في les énoncés de l'exercice c'est P de P sachant M. Donc باش نعمل هون. شكون يقول لي؟ Donc on nous demande de calculer P de M sachant P. Un animal est choisi parmi ceux dont le test est positif. علما وهذا A sachant B. علما كونه l'animal نتاعنا il est testé positif. Quelle est la probabilité pour qu'il soit malade? Donc l'événement اللي كان ما نفهموش شنو هو زايد باش نحسب probabilité. Donc لهنا l'événement c'est M sachant P. هاي هي P de M هاي P sur P de P. هي P de M inter P sur P de P. معناتها هنا مشيت للفورمول تاع البروبابيليتي كونديسيونيل. اي ال P de P عندي وال P de M inter P عندي. دونك جوست باش نعاود هذه سي 0, قلنا 0.85 والاخرى سي 0, توا قداش لقيناها احنا 0.58 ولا حاجه هكا نسيت 0.58 فوالا. اللي هي هذه كان je profite pour زاد كيف faire le rappel. هذه finalement c'est quoi? هي c'est P de P sachant M fois P de M sur le P de P هي c'est quoi? هي P de P sachant M fois P de M plus P de P sachant M bar fois P de M bar fois نعاودها fois P de
قلنا plus P de P sachant M bar fois P de M bar اللي هذه شو يسميوها هذه في الكور متاعنا شو اسمها الفورمول دو بايس هذه هي سي فورمول دو بايس دونك كيف نعاود نجم تخدم من غير ما نحفظ انا لي فورمول نتاعي chaque fois je les retrouve دونك قداش لقينا هنا شكون يعطيني الفالور ها هيا عاد استنى 0,1465 0,1465 voilà قال لك اعطيني les résultats seront donnés à 10 à la puissance moins 4 près voilà فهمنا سافا ما نعرفش الكالكول صحيح ولا راهو شو اسمه l'application numérique c'est à vous de choisir صحيحة مسيو صحيح دونك نمشيو توا سافا نمشيو الكيستيون اللي بعدها ها quatrièmement شو يقولوا لنا هنا on choisit 5 animaux au hasard dans un troupeau خليني نحط هذا énoncé والكيستيون بتاعنا دونك لنا يقول لك on choisit 5 animaux au hasard dans un troupeau suffisamment important pour que les épreuves puissent être considérées comme indépendantes et que les tirages puissent être assimilés à des tirages avec remise. مثلا كي يبدا لو تروبو ما فيهش برشا تولي كاين الحكايه ما عادش او هازار وما عادش les tirages كأنهم يوليو ما عادش indépendants. Donc هو il suppose que le troupeau est suffisamment important فيه برشا de telle sorte que وقت اللي باش تختار 5 انت منهم من التروبو هذاك الحكايه تولي elle est considérée comme si معناتها le choix les choix sont indépendants ou elle va être assimilée à des tirages avec remise. Quelle est la probabilité qu'au moins un des 5 ait un test positif? سرور كازي تبدك Monsieur. Oui, سرور. Tu veux répondre? هما 5 troupeaux معناها لا لا هما 5 animaux. 5 animaux تي ينجم يكون حتى واحد ما هو أتى نفهم ولا ما بعرف. يبداو أتى أنت قلت في السانك هذوما شي نجموا يكونوا؟ نجموا يكونوا لي 5 مالات وهكا ولا؟ حتى واحد ما هو نجموا يكونوا حتى واحد وينجم يكونوا 4 أكاها ونجموا يكونوا 3 ونجموا يكونوا 2 وهكا ولا؟ استنى ينجموا يكونوا لي 5 مالات وينجموا يكونوا ال4 مالات و3 مالات وزوج مالات وواحد مالات حتى واحد مالات. هنا كان تلاحظ لا كيستيون يهتم مش حكاية بمالاد ولا مش مالاد يهتم باش تيست بوزيتيف فهمتني هنا؟ لو كي تقول تيست بوزيتيف تيست بوزيتيف مش معناتها مالاد داكوردو دونك هنا يحكيو على بي معناتها اوكي دونك في لي 5 هذوما ينجموا يكونوا شنو؟ لي 5 سون بي وهكا ولا؟ والا 4 بي 1 بي ابرار معناتها والا 3 بي وزوز ان والا زوز بي وثلاثة ان هكا ولا؟ والا 1 بي وأربعة ان والا زيرو لي 5 ان فوالا اي دونك كي تقول لي انت احنا حسنا بأو موان واحد معناها معناها 5 sur 6 استناني عاد au moins un des 5 et un test positif. شو معناتها au moins un؟ معناتها هذا باش يتنحى معناها من 1 ل 5 1 بي و4 و2 بي و3 ان اتسيتيرا اي دونك تساعدك هذه باش تقعد تحسب فيهم بالوحده
شنو نعمل هنا في الحالات هذوما فاش قلنا ديما اش ناخذوا ليفينمون كونترير. ترى خمسة نسمع ملكة. تفضل ملكة باش تقول حاجة بار فيك دقيقة سرور. تفضل ملكة. باهي. أي في جيت باش نقول نعملوا الباغ نتاع ليفينمون اكزاكتومون. معناتها دونك لنا ان في عود باش موا. نقعد كيما كان تحكي سرور اقعد معايا ملك. في عود باش كيما كان تحكي سرور باش نقعد معناتها نحسب البروبابيليتي نتاع هذا بلوس البروبابيليتي نتاع هذا بلوس البروبابيليتي نتاع هذا واحنا ماشيين. عاد ماني ناخذ ليفينمون كونترير. دونك لنا كيفاش اون فا ريديجي تراه قولوا ليش باش نعمل. قول لي يا ملك لازمني بون ريداكسيون. باش نقول نعملوا انا ان موا بي دو. اي ماني باش نسميه عاد ملكة باش ما تقعدش مصيبة الامور. نقول برا سيدي نقولوا احنا مثلا هذايا هو شنو ليفينمون اللي يحكي عليه هو au moins un des 5 animaux ait eu un test بوزيتيف. معناتها هو تو يحبنا نحسبوا بي دو ا وهكا ولا يا ملكة معايا ما فوالا. اكل هذايا آية اللي قلنا فيه يا اما 5 بوزيتيف وصفر نيجاتيف، يا اما 4 بوزيتيف وواحد نيجاتيف، يا اما 3 باش نقعد انا نخدم فيهم هذوم بواحد من المستحسن باش نعمل موان بي دو ا بار. فوالا باش نعمل موان بي دو ا بار. و ا بار هو شنو؟ ا بار شنو ا بار؟ ا بار هو هو يولي الآن تيست نيجاتيف. aucun des 5 animaux. قم نكتبها بالباهي لنا تو نرجعوا لها هذيا تو نعاود نرجع نكتب هذه. إذا كان هو au moins un des 5 animaux et un test et eu un test positif. الآبار شنو الآبار؟ هو c'est-à-dire aucun des 5 راهو هذا اللي نكتب فيه قاعد نفسر راهو aucun des 5 animaux ait eu un test positif. Donc كي نجي توا انا ما يحبني لا وجهه على بي دو ا ولا بي دو ا هو tout simplement 1 moins بي دو ا بار c'est-à-dire 1 moins شنو؟ شكون ا بار؟ اش معناتها ا بار؟ معناتها هو الآن نيجاتيف. انتر ان قداش مرة؟ 1 2 3 4 و5 هو ا بار. ا بار حب يقول حتى واحد ما عنده ده ان بي تيست دو ان بوزيتيف. ريبريزون 5. ها باش نكتبها لنا c'est-à-dire بي دو ان انتر ان انتر ان انتر 1 2 3 4 ونزيدها واحدة أخرى. فما كلمة مهمة برشا اللي قلت أنت علاش قلت على بيسونس ان avec des tirages avec remis. لا أبار هذاك اللي أهم يا Indépendant. أي صحيت ديبوندون. ونرجع لكم لنا لك الرابيل اللي عملته وقت اللي لي زيفينمون يكونوا انديبوندون. اش معناتها بي دو ا انتر بي هي شنيا؟ سي بي دو ا فوا بي دو بي. تشوفوا فيها ولا تشوفوا ولا Oui, هاي oui. نحكي على هذه واضح تو. دونك مادام هو قال لك لنا ويتال pour que les dans un troupeau suffisamment important pour que les épreuves puissent être considérées comme indépendantes. D'accord? Donc هنا اش باش يولي عندي؟ باش يولي عندي 1 moins P de n fois P de n fois P de n fois P de n fois P de n. تقول لي اش بك كتبت هكا خاطر باش كي تجي تراجع تفهم علاش. راهو شوف اسمعوني بالله كوم غومارك لنا راهو كان جات عندي مثلا بي دو ا انتر بي مش لازم ب5
راهي هذيا هي في الأصل بي دو أ ساشون بي فوا بي دو بي. شنو اللي يخليها تكون بي دو أ فوا بي دو بي؟ إذا كان الأ والبي انديبوندون. indépendant. فوالا دونك هنا مادام لي معناتها زيفينمون. المثال وي لازم قلت هو يقول لنا، لازم هو يقول لنا اللي هما هو يقول لك ولا انت دو تفهمها في زيفينمون انديبوندون. وقت اللي سامحني يا مولك اسمعني، ياما هو يقولها ولا انت لازمك تفهم لي زينونسي. وقت اللي يقول لك هو ان تيراج سكسيسيف افيك ريميز، معناتها راهو سي دي زيفينمون انديبوندون. كان يقول لك ان تيراج سكسيسيف سون ريميز، اش معناتها؟ معناتها التيراج الثاني باش يتاثر بالاولاني. دونك لي زيفينمون هذوما ماهمش انديبوندون. فهمتني تو ولا؟ اي واضح. افي سون ريميز معناتها نعملو بالا هذيك. والله انا ما نحبش je ne retiens pas ça avec remise بالA ou sans ou simultané بالسي ou sans remise. درا شنو هكا تقصد يا ملك هكا ولا؟ sans remise نستعملوا ايه les arrangements. simultané نستعملوا الكومبينيزون. و avec remise نستعمل انا لا puissance p. مو هكاك انت تقصد يا ملك، صحيح ولا؟ ايه هي ايه يستحيل نهار هوني نحكي بالطريقه هذه يا عشمتي. خاطر بالنسبه لي انا نولي هكاك نقمر وما عادش معناتها كوردو جيم با سا عشمتي داكوردو. دونك ايه تولي لي موا هنا نعاود بي دو ان على بيسونس 5، سيتادير مرة أخرى 1 موا بي دو ان. قداش هي بي دو ان؟ لحظة بالله ديزولي، هنا مش ان عاد، مش ان جوستومون الان اكزاكتومون الان هو سيتادير قداش. شكون يقول لي بي دو ان قداش؟ بي دو ان قداش هي؟ جيت باش نحطها بي باغ انا، فهمتوني ولا؟ تفكرت اللي هو البي باغ سماها ان. الان هي سي بي باغ، نسيتو. وانا عندي بي دو بي، دونك البي دو ان قداش هي؟ 1 1 moins مو n. بي دو بي على بيسونس 5، سيتادير 1 موان البي دو بي قداش؟ ما هي 0 حسبناها احنا قبيلي. قداش بي دو بي؟ 0 قداش؟ هاي 0 58 0,058 الكلها على بيسونس 5. ماذا بيا كان تعطيني الريزولتا؟ ها عندكم الريزولتا ولا نحسب؟ جي 0,2582 0,2 عاود لي 582 2582. هكا. اه فوالا دونك نمشيو للكيستيون اللي بعدها maintenant. شي يقول لي توا لو كو
des soins à prodiguer à un animal ayant un test positif est 10 dinars. Le coût des soins à prodiguer, à dépenser matin. Et le coût de l'abattage d'un animal non dépisté par le test ayant développé la maladie est de 100 dinars. هما هنا من عشان فهمتوا معناتها كم كوا l'animal اللي هو باش يكون معناتها مريض وعنده مشكلة il va être abattu باش يتذبح ولا اللي كانوا يقولوا. On suppose que le test est gratuit. ولنا معناتها le test ماكش باش تدفع فيه فلوس. يقول لك soit X la variable aléatoire qui associe le coût à engager par animal subissant le test. إذا تفهم شوية تفهم معناتها le français معناتها تفهم الكلام. Déterminer la loi de probabilité de grand X. شكون فهم هنا يقول لنا شنو فهم. قلتوا لي لنا لقيتوا مشكلة انتم apparemment. ونأكد لكم لو بروبليم que vous avez eu ماهوش في كونه اكزرسيس صعيب ولا سهل. معناتها لقيتوا difficulté de comprendre les énoncés. Vous avez des difficultés باش تفهموا l'énoncé نتاعكم. هاي هاد نتعاونوا فيه مع بعض. يقول لك le coût des soins à prodiguer à un animal ayant un test positif est 10 dinars. Et le coût de l'abattage d'un animal non dépisté par le test et ayant développé la maladie est de 100 dinars. Donc, هنا شنو باش بعدش soit X la variable aléatoire qui associe le coût à engager par animal. معناتها شنو باش يصرف الفلاح هذايا par animal. على كل واحد باش يصرف. شكون يقول لي؟ شكون 10 ولا 100 باش يصرف 10 ولا 100 هاك ولا باش يصرف يا اما 10 ولا 100 وي هكا زيرو ولا صحيت ولا مش باش يصرف عليه حتى شيء. معناتها الانيمال فما حاجتين يا اما باش يصرف عليه 10 دينار. هو هي الحكايه شنو هي؟ هو اش قال لك؟ قال لك يفيقوا بالحكايه هذه تطلب التيست وهكا ولا التيست راهو بلاش فلوس. قال لك علما كونه لازم التيست يتعمل على بكري. كان عملنا التيست ولقيناه بوزيتيف دونك فقنا بالانيمال مريض باش يداويه وساير تحت معناتها والحكايه تقصت. الا كان ما فاقوش به وباش يمرض الانيمال باش يمرض مش باش تلوحوا هكاك باش ترسلك فما مصروف تاع لازمك تهز وتذبح وكذا وتلوح ولا من شنو. دونك المصروف باش يكون 100 دينار لي ديشي اتسيتيرا. ولا كان الانيمال لاباس عليه ما يستحق حتى شيء دونك مش تصرف عليه حتى شيء. واضح تو ولا؟ دونك وي سور وي اللي باش نصرفوا عليه 100 دينار مش قال لك non dépisté par le test وهو في الإكس قال لك le coût à engager par animal subissant le test. كيفاش؟ عاود لي ما سمعتكش. قلت لك اللي باش نصرفوا عليه 100 دينار اي قلت لك اللي باش نصرفوا عليه 100 دينار مش هو non dépisté par le test وهو الإكس قال لك variable aléatoire qui associe le coût à engager par animal subissant le test. اي subissant le test et وين هي وصل الاسوسي. attendez خلينا نرجع ما لقيتش. non dépisté ما قالكش اللي ما il n'a pas subi le test. non dépisté par le test. non dépisté معناتها هو وقع له التيست اما مش التيست الفرق ديبيستي معناتها التيست غلط ما طلعوش اللي هو مالات. فهمت لو ديبيستاج فهمت شنو؟ واضح ولا؟ اي ما انت كي باش تعمل التيست يا مالك باش يعملوا له التيست هذا التيست ينجم يغلط وما يفيقش به. دونك واش قال لك؟ هو قال لك لا مالادي هذه كانت تفيق بها مخر ما عادش تداوى. هما يعملوا في التيست باش تفيق بالمالادي في الوقت باش ما عادش يخسر برشا فلوس باش يخسر عليه ماكسيموم 10,000 فرنك. الا كان ما تيست معناتها ديبيستاج ما عطاش النتيجه معناتها اش معناتها ما فاقش به التيست معناتها الانيمال ما عادش تخلط ما عادش تداويه
دونك باش تخسر عليه 100,000. فهمت ولا؟ أي فوالا فهمت. ما قالش نون تيستي، قال نون ديبيستي. دونك لنا فينالمون فهمتوا شنو هالاكس هذايا؟ الاكس هي سي اللي باش تصرفوا انت، يا ما باش تصرف حتى فرنك. الانيمال لاباس عليه، الى سوبي لو تيست نيجاتيف. تسمع فيه ولا؟ والا شنو؟ الى سوبي لو تيست ولقاوه بوزيتيف وفاق بالمالادي، ياخذ الدواء ب 10 دينار يولي لاباس عليه. والا الى سوبي لو تيست والتيست غلط، من بعد طلع اللي هو مريض، دونك باش ترسي خاطر باش يموت هو ما عادش يتداوى، دونك باش يصرف عليه 100,000. دونك فينالمون انا اكس دو اوميغا توريتو علاش اخترت انا ليكزارسيس هذايا. سي اون اوتر سيتوياسيون، مش سي اون سيتوياسيون اللي انت هاو لو غان ولا مش لو غان بلوتو لو نومبر دو نعرف شنو ساعات عملنا احنا لا سوم اكزاكتومون. فوالا فهمتني. دونك انا لازمك تفهم لا سيتوياسيون شنو فيه. دونك لنا اش عندي اكس دو اوميغا هو سي كوا، يا اما زيرو يا اما 10 والا 100. واضح ولا؟ تتفكروا امس اش قلنا على اللوا دو بروبابيليتي؟ اول حاجه هي اكس دوميغا، غلطنا في هذايا مشينا. من بعد اش باش نعمل؟ هاك لي بي اي اللي هي بي دو غراند اكس ايكال اكس اي، معناتها هنا باش نحسبوا بي دو غراند اكس ايكال 0، من بعد بي دو غراند اكس ايكال 10، من بعد بي دو غراند اكس ايكال 100. فوالا. هاي شكون يقول لي تو بي دو غراند اكس ايكال 0 سي كوا؟ P de grand X égale à 0, c'est quoi? استنى فيكم. شكون؟ سرور. باهي تفضل سرور. وي سرور، حل الميكرو تكلم. P de M bar P de M bar فسر علاش. خاطر فسر علاش. خاطر ما همش ملاك صح. معناتها خلينا نعاودوا بالله. هذايا ام وهذا ام بقى، هذايا بي وهذايا ان وهذايا بي وهذا ان، هكا ولا؟ داكوردو. وي دونك وقتاش اكس ايكال 0؟ معناتها قلت لي انت بي دو ام بار معناتها 0.99 هكا ولا؟ مش وي هكا؟ مش صحيح راهو. زيد ثبت. لا مش P de P P de M bar sachant P ما نحبش هكاك الاجابات يسولوا، نحب نزيد ونخمو عجبتني. داكوردو. P مش de مع P بعضنا، مش مع sachant M بعضنا، bar. بشوي بشوي ما تزربوش. وقتاش ماهوش باش يصرف عليه حتى شيء. فهمت؟ اش قلت يا مريم؟ P de P sachant M bar. ساعة هذا ما يصرف عليه حتى شيء. اش معناتها؟ معناتها التيست ماهوش بوزيتيف، معناتها التيست نيجاتيف هكا ولا؟ أي P de N sachant M bar. تيست نيجاتيف هكاك ولا؟ تيست Oui. نيجاتيف وشنو اخر؟ وهو ماهوش صح. ملات. خاطر ينجم يكون التيست Oui. نيجاتيف وهو ملات. فهمتوا تو ولا ما فهمتوش؟ واضح؟ باهي تعرفش كيفاش؟ Oui. خليها هذه للاخر. احنا شنو عندنا اخسر؟ تابعوني هنا. احنا شنو عندنا؟ اش قلنا احنا تو؟ عندنا هذايا هذايا سيدي باش نقسمها هكايا. ديزون لنا باش نحط ام وهنا ام باخ، ولنا M باش bar. نحط بي ولنا ان. دونك هذا باش يكون بي انتر ام، وهذا باش يكون بي انتر ام باخ، ولنا باش يكون شو اسمه ان انتر بي، ولنا باش يكون ان انتر ام باخ. هكا ولا؟ باهي اعطيوني الحالات من الاربعه هذوما تشوف فيهم، ما باش نسميهم 1 2 3 4. داكوردو. وين الانيمال يتسمى لاباس عليه بالحق معناتها
معناتها N inter M bar. هاي هذه هكا هو 3. هكا داكوردو. هذه يا سيدي معناتها الانيمال بالحق لاباس عليه. فهمتوا علاش ولا؟ معناتها هو ماهوش مريض والتيست طلع نيجاتيف، معناتها الحقيقة دقيقة برك داكوردو. هذه يا سيدي هي معناتها راهو الانيمال بالمجد لاباس عليه، هو ام باخ معناتها تيست نيجاتيف وهو ام باخ. في الحكاية هذوما الكل شفهم هنا شنية؟ ترى اعطيني هذه شنو؟ التيست هذه ام التيست هذه ام هذه مالات باردون هذه و ان هذيك هذه ايش معناتها؟ معناتها هو مريض اما ما فقناش به، صحيح ولا؟ مسيو ان هذيك مش بي. هذه الاخرى دقيقة برك، هذه هي ان انتر ان فوالا داكوردو. هذه معناتها هو مريض اما التيست طلع نيجاتيف ما فقناش به، صحيح ولا؟ داكوردو. معناتها هذه اللي باش تعطينا 100 باش نصرف عليه 100,000 اللي باش تفيق به مخر. وهذا هذا ايش قلنا هنا؟ معناتها هذا ما باش نصرف عليه حتى شيء. ماناش باش نصرف عليه. صحيت فوالا. هذا شنو تراه فسر؟ علاش ما نعملوش ساشون؟ اي علاش ما نعملوش ساشون؟ علاش انتر؟ معناتها علاش؟ خاطر ماهيش ساشون، خاطر هو باش يكون هو لاباس عليها 100%. اش معناتها هو امباغ وكمل التيست نتاعو نيجاتيف ماهوش علما. فهمنا تو؟ نعاود نرجع هنا شنو هنا؟ هو شنو هنا؟ مالات والتيست طلع بوزيتيف، معناتها هذا فقنا به من الاول باش نصرف عليه 10,000 فرنك ويداو، صحيح ولا؟ وي. باهي وشنو اخر شي قعد؟ التيست بوزيتيف وهو 100. والتيست اي بوزيتيف وهو لاباس عليه، مو هكا ولا؟ دونك لا نزل باش نصرف عليه 10,000، احنا ماشي في بالنا مادام عملنا التيست ولقيناه بوزيتيف دونك باش ياخذ الدواء. فهمتوا تو ولا؟ دونك غران اكس ايكال زيرو باش تلقاها كان شي لنا، و غران اكس ايكال 100 باش تلقاها هنا، و غران اكس ايكال 10 في هذوما الزوز. تو فهمتوش؟ هذول فهمتوا بالشيما هذايا واضح؟ معناتها كي نقول بي دو غران اكس ايكال زيرو سيتادير كوا؟ بي دو غران اكس ايكال زيرو معناتها هي بي دو كوا؟ غران اكس ايكال زيرو وقتاش؟ وقت اللي ان انتر ام بار، وقت اللي هنا ان مسيو انتر ام بار معناتها لحظه بربي تقصوش عليا. وقت اللي اش معناتها غران اكس ايكال زيرو؟ معناتها وقت اللي الانيمال ني با مالاد وعملنا له التيست نتاعو طلع التيست نيجاتيف، دونك اموره 100% لاباس. دونك هذايا ماكش باش تصرف عليه حتى فرنك. فهمتوا تو ولا؟ سي كلير؟ راهو نعاود اش عندك الانيمال نتاعنا هذايا يا ما باش يكون مالاد والا لا. في الحالتين احنا باش نعملوا لي تيست. التيست في الحالتين ينجم يعطي البي والان. لو انت اذا كان هو ماهوش مالاد والتيست عطاه البي ماكش باش تصرف عليه باش تعطيه الدواء نتاعو ولا؟ ولا كان هو مالاد والتيست طلع نتاعو بي كيف باش تعطيه الدواء؟ وقتاش انت ماكش باش تعطيه الدواء؟ وقت اللي التيست يطلع نيجاتيف. اي بان اذا كان التيست نتاعو نيجاتيف وهو ماهوش مريض تعدى سلامات وانت ماكش باش تصرف عليه حتى شيء. اما انت التيست نتاعو نيجاتيف ما صرفت عليه حتى شيء، بعد مده طلع مالات دونك باش ترسيلك تصرف عليه 100,000. فهمتوا توا الاربعه لي 4 بوان هذوما ولا؟ سيك سافا في بالي؟ باهي دونك نرجع اش قلنا سيدي؟ P2 x égale à 0 هي c'est-à-dire P2n inter m bar و P2n inter m bar معناتها قداش هذه لقيناها قداش عطانا نسيت نرجعوا للارمون دو بروبابيليتي قبيل سي 0,95 هكا هذه 0,95 هذه 0,95 donc ça fait P de n sachant m bar fois P de m bar, c'est-à-dire 0,95
fois 0,99. شكون يعطيني الريزولتا s'il vous plaît؟ هيا عاد 0.9405. 9405 هكاكا. Oui. باهي تو باش نمشيو ل P de grand X égale à 10. P de grand X égale à 10. وقتاش احنا باش نصرفوا 10 دينار على الانيمال هذا؟ هي سي تو سامبلومون P de quoi؟ P de M inter P plus هذوما الزوز قلنا plus P2 وين هي M bar inter P. داكوردو؟ سيتادير واضح؟ خاطر هو شوف اغصر، هو في الحالتين هو مريض ولا مش مريض؟ كان التيست بوزيتيف انت ديجا باش تعطيه الدواء نتاعو. كانوا مريض توي صح؟ كانوا مش مريض بالطبيعة اعتبار خسرت 10,000 وكهو. سافا؟ باهي سيتادير بي دو ام انتر بي حسبناها يظهر لي قداش لقيناها بالله؟ مش حسبناها هذه بي دو ام انتر بي سي 0, مش هكا؟ هذه بلوتو ديزولي لحظة، هذه نجم نكتبها هكا ها. هذه حسبناها جملة سي بي دو قداش هذه؟ سي بي دو بي فوالا. هذه سي بي دو بي، هذوما الاثنين مع بعضهم هي بي. فهمتوا تو علاش بي دو بي؟ وقتاش باش تصرف عليه 10,000 انت؟ وقت اللي باش تلقى التيست بوزيتيف. دونك سي بي دو بي اللي هي لقيناها 0, يظهر لي هذه 0.58 في بالي فوالا. باش نراجع شقعد تو بي دو غران اكس ايكالا 100. وقتاش باش تصرف عليه 100 انت؟ وقت اللي يطلع كيما قلنا قبيلي مريض ومفقناش بيه. معناتها اكزاكتومون هو مالاد والتيست طلع نيجاتيف، معناتها ما ثقناش بيه. اش معناتها؟ معناتها ماكش باش تعطيه الدواء، باش تقعد تستنى باش تزيد هو الامور نتاعو سافا با، وقتها باش تصرف عليه 100 دينار. سيتادير بي دو كوا دون بي دو ان ساشون ام فوا بي دو ام، ونمشي للاغمر نتاعي بي دو ان ساشون ام قداش نسيت هنا يظهر لي 0.15 قلنا ماهي 0.85 هكا، ولنا قلنا 0.15 وهذه سي 0.01 في بالي. Donc ça fait 0,15 fois 0,01. 0,15 fois 0,01 باش تعطينا 0,0015. باش نعمل تو؟ باش نعمل التابلو نتاعي. التابلو نتاعي باش نحط فيه التابلو 0 و 100 و 10 و 100. فوالا دونك لنا لي زيكس اي وكالعادة لنا بي اي. دونك 0 والا 10 والا 100. الزيرو قداش لقينا تو؟ 0,9000 يظهر لي قلتوا لي هكا قبيلي 0,9405 هذه سي 0,9405. الاخرى سي 0,058. وراني تو نتصور فما شكون قاعد يثبت فيش ترى، فما شكون خذا الكالكوليت فيش وقاعد فوالا ترى بي دو غراند اكس ايكال 0 بلس P de grand X égale à 10 plus P de grand X égale à 100 طلعت 1 ولا؟ ها؟ اي فوالا ما كانش راه فما غلطة كيلكو بار. فهمنا توا؟ سي كلير؟ دونك ريتو هنا فينالمون شنو هو الصعيب في ليكزارسيس؟ هو سي دو سافوار سي دو بلوتو كومبروندر لي زينونسي. اش معناتها اكس ايكال 0؟ اش معناتها ما نصرف عليه حتى شيء؟ معناتها هو ماهوش مريض والتيست طلع نيجاتيف، دونك امور واضحه. اش معناتها نصرف عليه 100 دينار؟ معناتها هو مريض وانا ما فقتش بيه، دونك ام والتيست نيجاتيف. اش معناتها باش نصرف عليه 10,000؟ معناتها التيست طلع بوزيتيف. في الحالات الكل كي يبدا التيست بوزيتيف معناتها بالنسبه لي انا سواء مريض ولا مش مريض. فهمتوا توا؟ لو تيست بوزيتيف معناتها فوالا التيست بوزيتيف معناتها انت باش تعطيه الدواء، دونك تصرف عليه لي 10 دينار هذا. داكوردو؟
دونك تلاحظوا كو معناتها سي بور دي ريزون معناتها نتاع هيجين وكذا، يقول لك راهو الا كان معناتها كيما تعرفوا لو كادافغ اللي هو مريض يلزموا نباتاج و كيما اللطف توا اللي تسمعوا فيها المرض اللي قاعد يصير هذا معناتها بورتور دو فيروس ومش باش يتلوح يلزمك تدفنه ولا يلزمك تدري شنو وكل الحكايه هذوك. دونك هذاك علاش في الكال الاخراني تصرف عليه اكثر فلوس 100 دينار. فهمنا توا ولا؟ مسيو وي مسيو ما نجمش يكون احنا صرفنا عليه دواء ومات معناها نورمالمون مو لينونسي يقول لك لي غيري عاد هذاك علاش مو ديما ناخذوا لينونسي نتاعنا عاد. فهمت توا كيفاش ولا؟ احنا نعملوا في الماترا مانيش نعملوا في الميديسين. وين هنا نرجع لنا on s'est aperçu que si la maladie était diagnostiquée suffisamment tôt chez l'animal avant que les symptômes, on pouvait le guérir. ما قالش on pouvait le guérir à 99% ولا. Sinon la maladie est mortelle. Sinon راهو زايد عليك tu dois l'abattre. فهمت تو ولا؟ فهمت ياسين؟ معناتها ياسين واضح ولا؟ اي مسيو. توا شي يقول لك معناتها كيما كنت نحكي لكم يمكن لا شوز لا بلو ديفيسيل دون ليكزارسيس هي سي دو بيان كومبروندر. معناتها يمكن هنا تدخل فيها لو لونغاج الفرونسي هذايا المشكله نتاع فهم السوجي هذيك المشكله. باهي نمشي للكيستيون الاخرى. يقول لك ان éleveur نعاود ان éleveur possédant un troupeau de 200 bêtes vous demande une prévision du coût à engager à la suite d'un passage du test à tout le troupeau. Quelle réponse proposez-vous? هذا يا سيدي فلاح عنده 200 نقولوا احنا 200 علوش ولا سافوار شنو تحب تحسبهم لي زانيمو هذوما. Vous demande une prévision du coût à engager à la suite d'un passage du test. خايف عليهم بطبيعة les animaux بتاعو هذوما. Donc il va leur faire subir le test plutôt. مش بيان. Le test. باش وكي باش يعدي عليهم التيست كيما كنا نحكي التيست هذا ينجم يغلط وينجم يصيب. ينجم يعطينا des résultats positifs pour des animaux اللي هما مش مالات ونجم يعطينا des résultats اللي هما négatifs pour des animaux كيف اللي هما plutôt malades. معناتها كيما كنا نحكيو في أول l'exercice الكل ولا في l'exercice كامل. donc finalement باش يقترح على يحب يعرف قداش à peu près le prévision du coût à engager pour ce troupeau de 200 bêtes. فما موين صحيت خاطر انت توا هنا اش معناتها هو يحب المعدل نتاع قداش باش يصرفوا. اي اش معناتها الموين؟ تقول المره الاخرى نعمل موين على 200 بيت. الموين اش معناتها الموين الساعه؟ مولك تتكلم اش معناتها الموين هنا؟ تري نقولوا موين معناتها يساجي دو كوا قلناها المره الاخرى. نضربوا الاكس اي في اي نحب نسمعها الكلمه يمكن سيتادير كوا l'espérance mathématique. L'espérance. D'accord ولا؟ باهي دونك انا باش تحسب l'espérance mathématique هات نحسبوا l'espérance mathématique. On a E de La X somme de XI اللي هي c'est la somme des XI fois PI, c'est-à-dire 0 fois 0,9405 plus 10 fois 0,058 et plus 100 fois 0,015. Calculatrice اعطيني النتيجة. 0,73. 0,73. اي شكون يجاوب؟ هذا شنو اللي حسبتوه هذا؟ ليسبيرونس ماتيماتيك هي شنو هذه؟ سا ديزيني كوا؟ اكس بار. اي اعطيني لا سينيفيكاسيون تاعها. معناتها vous venez de calculer شنو؟ la moyenne هكا ولا؟ à dépenser
ليش؟ pour un seul animal. هذه نضربوا في سي 200. صحيح نضربوا في 200 très bien. هذه سي لا moyenne. قلنا كي نقولوا espérance mathématique ولا x bar c'est-à-dire une moyenne. هذه c'est la moyenne à de dépenses. C'est la moyenne de dépenses par animal. خاطر هذا le grand X هذه الvariable aléatoire هي شنو هي c'est pour un seul animal. Pour un animal choisi le grand X يما 0 يما 10 يما 100. donc finalement وقت اللي عملنا E de grand X معناتها حسبنا معدل المصروف اللي باش نصرفوه على الحيوان الواحد. Eh ben pour 200 animal تو باش تجاوبوه وقال لك quelle réponse proposez-vous اش باش نقولوا له on va اش باش تكون la dépense هيا عاد ولا خلينا نجاوبوا كما قال هو vous demande une prévision pour 200 animal on prévoit قداش 0,63 fois 200. هذه دينار يا جماعه داكوردو فهمتوني اش قلت ولا سي 0.73 شنو سي 0.73 146 dinars دي. نعاود نرجع donc pour 200 animal on prévoit قداش on prévoit 146 une dépense égale à 200 خلينا نكتبها هكا fois E de X à savoir c'est 200 fois 0.73 قداش تطلع يا سرور يقولي 146 100 46 146 هكا dinars. 146 dinars. هذه توا c'est pour tout le troupeau pour 200 animaux. Donc c'est la moyenne à prévoir pour finalement bien garder son troupeau en bonne santé. Voilà, donc c'est fini pour cet exercice. Hein? Ok? D'accord? Ça va, je m'arrête. Monsieur, Oui. monsieur, أنا ما نفرقش بين الساشون والانتاء. بين شنو؟ الساشون والانتاء. الساعة اللي كان فيها مريم. بين الساشون والانتر وقتاش نقول انتر وقت اللي نحكي على A et B deux événements simultanés كما قبيل ايش قالك هو قالك c'était la question quelle est la probabilité pour que l'animal choisi يكون A malade EST est malade et ET avec un test positif هكا ولا وهذه الكيستيون قبيل قال لك شنو البروبابيلتي باش يكون الانيمال مالات اي سون تيست اي بوزيتيف اش معناتها مالات انتربي ما جاش قال هو خاطر باش تفرق ما بيناتهم لازم تفهم لي نونسي مريم ما جاش قال هو ساشون كو لانيمال اي مالات شنو هي البروبابيلتي باش يكون التيست بوزيتيف ولا كان ينجم يقول مثلا on a choisi parmi les animaux malades ولا l'animal est choisi parmi les malades. Quelle est la probabilité pour qu'il soit pour qu'il ait un test positif وقتها تولي معناتها فما une condition donc هنا باش تفرق بين الاي ولا الانتر والساشون معناتها لازم ترد بالك في لي زينونسي فهمت ولا ما فهمتش اي فهمتك فوالا ما نعرفش ياتيني نوتر كيستيون هنا فماشي كيستيون واحده اخرى يسر نايفر وينك يسر وي خلطت متاخر يظهر لي سافا خلطت فهمت ولا اي سافا خاطر يظهر لي سافا قلت لك خلطت اي سافا البارتي الفلانيه سافا شكون اخر ما نعرفش طيب واضح ولا لا سافا بور تو الموند
Ça va, monsieur. باهي جوست باش نكمل نحب نكمل شوية في الكور هنا باش نحكي على ونسيبكم باش نحكي على fonction de répartition pour une variable aléatoire hein. Ce qu'on appelle une fonction de répartition قلنا توا كي حكينا على variable aléatoire مش قلنا il s'agit de quoi كي ناخذ grand x فما أول حاجة اللوا دو probabilité متاعها بعدش حكينا على espérance mathématique حكينا على variance حكينا على écart type تو باش نحكيو على ce qu'on appelle fonction de répartition d'une variable aléatoire باش ناخذ هذه c'est notre définition la définition هاي قدامنا ce qu'on appelle une fonction de répartition. Eh ben, soit oméga un univers fini, ou P une probabilité, et X une variable aléatoire définie sur oméga. X de oméga, comme tu vois, X1, X2, etc. حتى Xn. L'exercice interne, X de oméga, فيه 0, 10 ou 100 مثلا. هذا X1, هذا X2, هذا X3. كل له Eh bien, ce qu'on appelle fonction de répartition, c'est la fonction qu'on la note grand F, qui est définie من R dans 0,1. ثبتوا مليح ديما من F ديما dans 0,1. Qui a X associe quoi? P de grand X inférieur ou égal à X. عملنا مرة الأخرى في application اش معناتها P de grand X أصغر من 1 ولا حاجة كيف هكا. Donc هذه تتسمى fonction de répartition. كيفاش نطلعوها مثلا fonction de répartition كيفاش نطلعوا une fonction de répartition كان نرجع مثلا ناخذ exemple معرفش شلون محطوط l'exemple ولا l'exemple هو هذا فوالا جوست attends نرجع les propriétés هذوما les quelques propriétés هنا l'exemple توريتوه التابلو هذا le tableau suivant dans la distribution de la variable aléatoire هذا اللي خدمناه المرة الأخرى هذا خدمناه المرة الأخرى كالسوم égale moins 4 ou 2 ou 8. Donc là, on a comme exemple, je vais faire exemple. C'est des variables aléatoires grand X, ou on la loi de probabilité. Là, on veut déterminer grand F, et c'est la fonction de répartition de grand X. Eh bien, la définition entre les grand F, من R dans 0,1, qui à chaque réel X, elle associe P de grand X inférieur ou égal à X. Je معناتها سيدي معناتها مثلا par exemple تبعوني بالكدا مثلا supposons que نحب نحسب أنا F de moins 5 F de moins 5 définition شو تقول اللي يحب يجاوب يتفضل définition شو تقول F de moins 5 c'est P ماذا بيا تشاركوا معايا عايشكم c'est P de quoi de grand X inférieur à moins 5 inférieur à moins 5 صحيت هذه ايش باش تكون يا جماعه grand X هو غزروا له grand X d'oméga هو يا اما moins 4 ولا 2 ولا 8 هكا ولا grand X نجمش تكون اصغر من moins 5 نجم ولا ما تنجمش ليه؟ ما تنجمش دونك هذا سي زيرو سي ان ايفينمون امبوسيبل فهمنا ولا ما تفهمناش كيف مثلا نحب اف دو نقولوا احنا دو موان 7 ولا اف دو موان قداش ناخذ دو موان 15 sur 2 f de moins 15 sur 2 اش معناتها بي دو grand x اصغر من moins 15 sur 2 كيف الكونت اكس اقل حاجه باش يكون moins 4 دونك كيف سي زيرو شي يحب يقول مال يحب يقول كان ناخذ سي اكس appartient à l'intervalle moins l'infini moins 4 ouvert توريتو من جبت العدد ولا
ودونك هذاك علاش يلزم الأعداد نتاعي يكونوا منظمين من الصغير للكبير. داكوردو. دونك سي إكس أبارتي على الانترفال موان لانفيني موان 4. يبقى في الحالة هذه كما كنت نفسر تو هنا اف دو غرانت اكس ايكال قداش؟ تكون زي زيرو. كما كنت نفسر تو اللي فسرت هذايا، خاطر اي عدد من الانترفال موان لانفيني موان 4 اوفير باش يكون اصغر ستريكتومون من موان 4، و بي دو غرانت اكس انفيريور او ايكال هاك العدد هذاك، دونك سي زيرو خاطر غرانت اكس ما ينجمش يكون اصغر من موان 4. سافا. توا باش ناخذ سي اكس appartient à l'intervalle moins 4 والعدد اللي بعده اللي هو 2 moins 4 و 2. ترى خذ عدد انت ما بين في الانترفال moins 4 و 2. مثلا نقولوا احنا f de 1، دونك 1 موجود في الانترفال moins 4 و 2. f de 1 اش معناتها سي p de grand x inférieur à 1. p de grand x inférieur égale à 1 ما عندي كان moins، c'est-à-dire p de grand x égale à moins 4. x inférieur à 1 اش فما كان moins 4. ترى ناخذ مثلا اف 2، اعطيني عدد داخل بين الموان 4 و 2، مثلا اف 2 نقولوا موان 3، معناتها بي دو غرانت اكس انفيريور ا موان 3. حاب يقول شنو؟ حاب يقول بي دو غرانت اكس انفيريور ا موان 3 فما كان موان 4، دونك سي بي دو غرانت اكس ايكال ا موان 4. دونك هنا اذا كان اكس في الانترفال موان 4 2 اف دو اكس باش يكون بي دو غرانت اكس ايكال ا موان 4 اللي هي قداش؟ هنا 3 sur 10. Ensuite, Cx appartient à l'intervalle 2 واللي بعده ترى 2 8. f de x باش تكون؟ ترى ناخذ عدد في الانترفال 2 8 مثلا، كان ناخذ عدد في الانترفال 2 8 مثلا نقولوا احنا f de قداش؟ f de 3. هكا 3 موجود في الانترفال 2 8. اش معناتها؟ معناتها هذه p de grand x اصغر من 3. grand x اصغر من 3 اش معناتها؟ يا اما p de grand x égale à 2 X égale à 2. ولا p de grand x égale à moins 4. grand x اصغر من 3 ينجم يكون 2 ولا moins 4، يا اما 2 ولا moins 4. فهمنا؟ اش معناتها؟ معناتها 3 sur 10 بلس اللي بعد، دونك هذا سي p de grand x égale à 2 plus p de grand x égale à، ولا خلينا نبدا باللي قبلها، سي p de grand x égale à moins 4 plus p de grand x égale à 2 اللي هي باش تكون 3 sur 10 plus la valeur اللي بعدها. قداش لا فالور اللي بعدها؟ 6 sur 10. C'est 3 sur 10 plus 6 sur 10. Ça fait 9 sur 10. Finalement, si x توا appartient à quoi? À 8 plus l'infini. شفتوهم les intervalles توا، الانترفال الاولاني، الانترفال الثاني، الانترفال الثالث، ومن بعدش الانترفال اللي بعده. دونك تو ديبون انت قداش عندك من فالور في الاكس دوميغا نتاعك. دونك هنا si x appartient à l'intervalle 8 plus l'infini، ناخذ اكزامبل كيما خذينا قبيل، مثلا ناخذ x égale à 9. f de 9 هي سي p de grand x inférieur à 9. اش معناتها grand x inférieur à 9؟ ينجم يكون moins 4، ينجم يكون 2، ينجم يكون 8. معناتها فينالمون باش نجمعهم الكل، وكي نجمعهم الكل قداش تجي؟ p de grand x égale à moins 4 plus p de grand x égale à 2 plus p de grand x égale à 8 باش تجينا. مش قلنا كي نجمعوا الكل نلقاو 1؟ تتفكروا هذا ولا مش قلنا مالا باش نعملوا الفيريفيكاسيون شو وقت نجمعهم مع بعض نلقى 1؟ في مرة الكور محطوطة x appartient à l'intervalle من 2 plus l'infini. يمكن عملت شي غلطة تنصلحها ساعات، الله غالب نعمل شي ديفو دو فراب. الاخرانية ذي هي تنصلح، هذه 8 بلس لانفيني فوالا. داكوردو. وداير هذاك علاش؟ منين لمنين هي؟ من الار للزيرو للزيرو 1. داكوردو. دونك الفونكسيون دو ريبارتيسيون ديما من ار للزيرو 1. كان نحكي شو فورس دون مانيير جينيرال، باش نجي لنا هذه اكس اي وهذه بي اي، لنا باش نحط اكس 1 اكس 2 حتى يكشي للاكس ان هكا ولا
دونك إلا كان إكس في الانترفال موان لانفيني أما لي انترفال هذوما موان لانفيني إكس معناتها أنا مازلت ما دخلتش لهنا للتابلو سي زيرو. في الانترفال إكس 1 إكس 2 سي بي 1. في الانترفال إكس 2 إكس 3 سي بي 1 بلس بي 2. كل ما نزيد الانترفال اللي بعده نزيد البروبابيلتي اللي قبلها. لين كي تخرج انت اكس ان بلس لانفيني باش تلقى روحك جمعتهم الكل باش تلقى سي 1. فهمنا؟ دونك هذه on définit ce qu'on appelle une fonction de répartition. باهي توا كيفاش نصوروا الكورب نتاعها هذه الفونكسيون دو ريبارتيسيون؟ تابعوني مليح ها. كيفاش نصور الكورب نتاعها؟ الساعة والحاجة هذه لازم ناخذها كبيرة شوية خاطر هي ديما من الزيرو للان. وليزانترفال نتاعي شنو هما ليزانترفال نتاعي؟ هما هاك لي فالور اللي حطيتهم في التابلو من الصغير للكبير. دونك هنا عندي موان 1 موان 2 موان 3 موان 4 ولنا 2 وبعديش 3 4 5 6 7 جو كخوا 8 فوالا. باهي وهذايا قلنا هو 1 وكان لاحظتوش سي دي كونستانت à chaque fois f de x égale à constante f de x égale à constante f de x égale à constante. اش معناتها كونستانت؟ معناتها ديما حاجه باراليل لاكس دي ابسيس. دونك بالنسبه لي انا في الموان لانفيني موان 4 اف دو اكس ايكال 0 ولنا سي اوفير خاطر موان 4 اوفير. بين الموان 4 و 2 سيتي جو كخوا 1 sur 10 ولا 3 sur 10 بلوتو. دونك هذا نجم نقسم وانا على 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دونك 3 sur 10 معناتها 1 2 3 هذا منين لمنين؟ من لنا اوفير ولنا فيرمي خاطر الانترفال au moins 4 اوفير 2 فيرمي. من بعد من 2 ل 8 9 sur 10 هذا سيدي 3 sur 10 هي 9 sur 10 هذه باش تمشي من 2 حتى يكشي لوين حتى لل 8 وفي ال 8 فيرمي. من بعد من ال 8 حتى البلوس لانفيني سي 1. دونك من هنا سي 1 هذه اللي تشوفوا فيها اللي صورتها تو باردون هذه سي سي دو اف. صورت الفونكسيون دو ريبارتيسيون نتاع الفاريابل اتوار اللي عندنا. نرجع لنا اللي كنت نحكي عليها سوف كيما قالت لي قبيلي اللي زين هذه 8 بلس لانفيني وهاو صورتها له. داكوردو سافا معرفش شكون كتب لي ميساج هم واضح c'est clair. Donc هذه تسمى la fonction de répartition de notre variable aléatoire grand x. Donc finalement شي يلزمني ساعة يلزمني عندي loi de probabilité كاش ما نجمش نحسبها الفونكسيون دو ريبارتيسيون. نحط لي فالور نتاعي دون لوردر كرواسون معناتها من الصغير للكبير. قبل الانترفال الاولاني اوفير سي زيرو. الانترفال اللي بعده الفالور الاولى. الانترفال اللي بعده الاولى مع الثانيه. كي تلقى روحك كي خرجت انت للانترفال الاخراني تلقى روحك جمعتهم الكل. كي تجمعهم الكل سيتادير اون اورا 1. وديما باش نلقاو هذه تسمى فونكسيون اون اسكالي. ديما باش تلقى حاجه بين الزيرو والان. هذاك علاش بياخذها كبيره شوي. داكوردو. دونك هذه تسمى الفونكسيون دو ريبارتيسيون. دونك نرجع بعد ما قرينا الديفينيسيون قبيلي concernant des petites propriétés f est continu en xi à droite ديما كان لاحظتوشي اللي continu خاطر ديما لنا ouvert ولنا fermé. Donc ديما اللي continu en xi ماهيش continu في الموان 4 à gauche اللي continu في الموان 4 à droite ماهيش continu في 2 à gauche اللي continu في 2 à droite كيف. Donc هذه البروميير remarque. f est une fonction en escalier, f est croissante. Si p est une probabilité définie sur p d'oméga, مثلا باش تحسب انت مثلا par exemple قال لك اعطيني la probabilité pour que grand x يكون compris بين ال a و ال b et c'est tout simplement f de b moins f de a. علاش؟ على خاطر كي تعمل انت هنا كي تعمل f de b moins f de a هي شنو؟ هي c'est p de grand x inférieur à b moins p de grand x inférieur à a. كي تاخذ انت grand x هذايا soi-disant a وهذا b on suppose que a اصغر من b x اصغر من b هذا الكل نحي منه x اصغر من a نحي منه هذا الكل. شو قعد الاكس بين ال a وال b هكا a اوفير خاطر ال a تنح x اصغر من b هو هذا الكل
x أصغر من a وهذا الكل شو قعد من a للb donc هذاك علاش P de grand X ما بين ال A و ال B هي c'est F de B moins F de A. P de grand X supérieur à A هي شنو؟ هي A moins F de A. علاش؟ على خاطر كي تاخذ انت P de grand X هذايا A. P de grand X supérieur à A اش معناتها؟ معناتها هذا الكل هو سي A هذا الكل في الكل سي A هي ولا سي A moins P de grand X أصغر من A. و P de grand X أصغر من A هي سي F de A. D'accord? Donc, c'est les propriétés concernant la fonction de répartition. نعاود كان تحبوا البروبريتي الأخرى البروبريتي الأخرانية اش قلت؟ finalement نجم نعمل هكا P de grand X supérieur à A plus P de grand X inférieur à A هي A خاطر هما c'est des événements contraires X strictement supérieur à A و X inférieur ou égal à A هذايا كأنه un événement E هذايا c'est E bar donc البروبابيليتي نتاع هذا بلس هذا يقال A هذه هي F de A donc هذا هو c'est quoi هو A moins F de A finalement voilà donc هذا concernant ce qu'on appelle fonction de répartition قلت moi j'ai voulu terminer cette partie pour que la prochaine fois j'entame ce qu'on appelle la loi binomiale d'accord ça va voilà c'est fini pour aujourd'hui donc inchallah في الحصة الجاية